اكو مثل ياباني، المثل الياباني يقول: البيت الذي تقوم فيه الدجاجة بأعمال الديك يخرب. طبعا صحيح، هاي لها وظيفة وهذا له وظيفة، وما جاي يفرق، ما جاي يميز، جاي يصنف. يتنبأ لي يعني أرجوك، الآن الرجل عنده رحم؟ ما عنده رحم يحمل الولد. عنده ثدي يطعم الولد؟ ما عنده ثدي يطعم الولد. زين، إذا الولد مشدود لأمه طبيعيا. البيت إلى مزايا، من جملة مزايا البيت أن الرجل إلى وظيفته والمرأة إلى وظيفته، ويعاملان على درجة واحدة من الكمال ومن التسوية. يعني ما جاي يفرق الإسلام يقول هذا أفضل وهاي أفضل، لا لا، جاي يجي يصنف، وهذا الفرق مو تفضيل وإنما تصنيف.